عليكم احبتي جميعا ورحمة الله وبركاته. اول ما نفتتح حديثنا بالصلاة على محمد وال محمد. يعلن مقاولات الهشام عن بناء دار الاخ عمار الاسدي من منطقة الجزيرة باب الهوى، وان شاء الله راح نطلعكم على مساحة البناء بيت الاخ عمار الاسدي، وراح نطلعكم على تفاصيل البناء. تفضل وياي الاستاذ، تقدر تتفضل وياي الاستاذ، اطلعك على اللهم صل على محمد وال محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كما تعلمون احبائي، هذا مدخل المنزل هو 170 متر، البناء الصافي 90 متر. تفضل يا استاذ. اول ما نبتدي بدخول المنزل، هنا صحيات للخطار، عندنا الصحيات هنا للخطار. هنا نبتدي بعد الصحيات، هنا تبدي الديوانيه. هاي ديوانيه المنزل اللي هي مساحتها.